السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي إن شاء الله تكونوا بخير. جولة في السلكة كالمعتاد. هاي الإخوة تقديم الشوك للحساسين، الشوك الورد البنفسجية الصغيرة اللي منه تخرج زريعة الشوك. شوفوا الحساسين كيف تهافت عليها وتحبها، ويستعملوا ثاني الصوف تاعها ثاني في تطوير الأعشاش. وشوك ثاني راس الجمل ثم الوردة البنفسجية الكبيرة. هاي الإخوة هذه بالمقص نقطعها يسمى على 4 ولا على 5 به البذور تكون سهلة به يجبدوها الحساسين، وماذا بكم تخيروها تكون طيبة به يكون البذور تاعها سوداء ياكلوها الحساسين. الإخوة الفيديو تاع اليوم درناه لخاوتنا المربين اللي ما كتبش رب العالمين، اللي خرجوا لهم أعشاش يسمى البيض غير ملقح. اللي هاي اليوم انا الإخوة ها 4 بيضات الإخوة، ها في 4 ابلو عش كان لهنا ما كتبش رب العالمين، والحمد لله يا رب. ثم الإخوة كل واحد فينا يتمنى يعني ينتج من الحساسين، هذا هو يسمى ثمرة تاع مجهوداته. وكاين الإخوة اللي متزوج وما كتبش ربي به ينجب طفل هو والزوجة تاعو، يسمى من بالكم احنا على حسون. ما تقلقوش الإخوة، الخير فيما أراده الله وفيما قدره الله، والحمد لله يعني على كل حال. مثلنا فراخ، كاين أعشاش خرج بيضاء، كاين فراخ خرج هاي وين داك القرابيل هاي اخي غرق لي فرخ ثم. صح نتقلقوا، بصح الواحد يقول الحمد لله يا ربي، خطرة هذه من عند رب العالمين. وزيدوا الإخوة كل واحد ينتج فرخ برك في موسم يعني من زوجة، راهي الحمد لله فرحة كبيرة. ومازال الحال الإخوة اللي راح له عش ان شاء الله مازالوا 2 أعشاش ان شاء الله، اللي راحوا 2 أعشاش مازالوا عش ان شاء الله، اللي راحت له انثى مازالوا. كاين ناس يتشكي من الوزغ، ناس من البيض غير ملقح. هاي الإخوان الحمد لله يا ربي. العش هذاك خرج فرغان 4 بيضات، هاو الحمد لله خلفها ربي. هاو عش ها فقط منه اليوم فرخة الإخوة، ها هو الحمد لله يا ربي. ومازالوا ان شاء الله البيض الباقي. وزيدوا الإخوة عدد الأزواج اللي عندي راهي تقريبا 20 زوجة الإخوة. يعني يا ربي مخرج من 6 أزواج ولا، والحمد لله يا رب. كاين أزواج ما جهزوش، كاين اللي هاو عندي العش هذا ثاني باش نجيه منه الحمد لله يا ربي. ثاني فيه 2 فراخ. هاو الإخوة من أصل 4 بيضات، ها هم 2 فراخ و2 بيضات، ها هم ابلون. هاني مخليهم برك ما يخنقوش بعضهم. الإخوة ما يتكاوش ثم الفراخ ما يتكاوش على بعضهم. هاو عندي ثاني هذا عش جديد الإخوة، ونشتي الأعشاش اللي يكونوا مبنيين سما مباشرة في بين الأغصان. هاو الإخوة يسمى على شكل طبيعي، نشتي كي نشوفهم. هذا والحمد لله هاو فيه 2 بيضات. هاو عندي العش هذا، العش هذا فيه 4 بيضات. هذا الصراخ إخوتي تاع الطاووس هو اللي يدير هذا الصوت. وزيدوا الإخوة موش هذا هو الوقت اللي تفشلوا فيه وتوليو تحبسوا التغذية على الحساسين، دائما قوموا بهم الإخوة. هاو الشوك يوميا ندير له، هاو اللي قلت لكم عليه زهرة بنفسجية، ها مكلوه ما خليو فيه حتى بذرة. ها بذور إخوتي، ها بذور سوداء، هذه هي البذرة اللي يحبها الحسون. هاي ماكول هذا القشرة تاعها برك. بالإضافة الإخوة إلى البيض الخيار والبيض المسلوق. هاو الإخوة دوكا راني بمعدل تقريب 4 بيضات يوميا الإخوة، واحدة صباح، واحدة نص نهار، واحدة العصر، وواحدة قبل المغرب به يطعموا بها في الليل. واللي كاش ما قعدوا لا حاجة يزيدوا الصباح يزيدوا ثاني يطعموا به. والحمد لله يا ربي. والمتعة الإخوة كي تمتع ديجا بحساسينك وتشوفهم هكذا راهي الدنيا وما فيها. ها الحمد لله يا ربي. صح هي الحساسين خير وخير، وماذا بينا كل يكونوا عندنا فراخ ونفرحوا. بصح ثاني المتعة الإخوة راهي في التربية، كي تشوف الحساسين تاعك هكذا في صحة جيدة، وتشوف تغريد يعني داخل السلاكة، وتشوف هاي الدنيا وما فيها. وزيدوا الإخوة
الصبر في كل حاجه، ما كان حتى حاجه. هاني عندي الذكر تاع الطفره هذا، كنت متمني يعني نخرج بالطفره، ماتوا لي تقريبا 5 ازواج ولا حاجه، قعد لي هذا الذكر واحد، وتمنيت ان شاء الله نخرج به مع الكلاسيك، يعودوا عندي فراخ وشتله يعني اللي عندها مناعه واللي تقدر تعيش في السلكه الخارجيه. حتى الان ما كتبش رب العالمين، والحمد لله يا رب. نقول انا ما خرجوليش فراخ منه، الحمد لله، خير من اللي مات لي هو. وان شاء الله الا ما كتبش ربي في هذا الموسم يكتب الموسم المقبل، ولا ما كتبش حنا متمتعين بها ونتفرجوا فيها وخلاص. هذه يا اخوتي، ما تفشلوش الاخوه، والصبر ان شاء الله. واني قلت لكم دائما الاخوه كي تلقى روحك فشلت تقول ما كتبش ربي وما جبتش منا، خموا الاخوه في الانسان اللي ما كتبش ربي وما ضماش هو، ما تقولش ربي بطفل. يعني واش راح تكون الاحساس؟ تولى احساس تاع واحد عنده مقنين ولا حاجه ما خرجلوش طياره. والحمد لله على كل حال الاخوه، نحمد ربي على كل حال. وحنا قبل كلش الاخوه يا اخي هذو الحساسين مدينهم حنا لجل المتعه باه نتمتعوا بهم، باه تقعد جلسه هكذا خلويه في السلاكات تاعك، تسمع تغريد، تشوف هكذا راهي الدنيا وما فيها. الفرق بين تربيه الحسون في القفص وتربيه في السلاكه هو انه في السلاكه الاخوه تشوف الحسون تاعك على شكل طبيعي، ثم تشوفه يطير، تشوفه يحلق، تشوف شجرات بين الذكور، تشوفهم ياكلوا، تشوفهم يدوشوا. الحمد لله يا ربي، هذه راهي متعه كبيره بما الدنيا ما تشريهاش. نتمنى ان شاء الله التوفيق للاخوه، وما تفشلوش الاخوه، ما زلنا في بدايه الموسم ومازال ان شاء الله الخير. اللي ما كتبوش ربي في الاعشاش الاولى ربي يخلف لكم ان شاء الله في الاعشاش الثانيه، اللي خرج له بيض غير ملقح ان شاء الله ربي يخلف له في البيض الجاي، اللي ما طعمتلوش الانثى اللي عنده اناث كناري ولا حاضنات ماذا به يدير اناث كناري حاضنات، خير وخير يتفادى يسمى المشاكل تاع التطعيم. اللي قادر يعاون يطعم هو قادر، اللي مش قادر الاخوه يخليها على الصوره الطبيعيه، وربي ان شاء الله يجيب الخير وتفرحوا الكل. نتمنى التوفيق للجميع الاخوه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.